يا الله يا باني الفلك وطواره، تغفر ذنوب انفوسنا اللمارة، واصلح لنا النيات والذرية، وادفع بلا مكتوبنا واشراره. الوقت في تاليه ما يسعفنا من بعد ما باحت علينا اسراره، والناس تطرد حظها ما تلحق ما بين هداته وزود اصراره. شدتني الذكرى وانا متعني، وقبلت اقلب هاجسي وافكاره، شاعر وجمل في المواقف ربعي، اشعل فتيل الحرب واطفي ناره، وارفع مقامه واستثير اهدافه، واللي ابغي ترمي رميت الشاره. يا اهل الوفا لا تشرهون الوافي، لا بار حظه وبلشتها قداره، تجريبا الايام في مركبها، والكفو يعذر من وصل بعذاره. ما يوجع الوافي ويثني ساقه الا جحود اصحابه النكاره، قطاعه الساقه قلال الشيمه اللي على غيباتنا هداره. نسعى على كسب الرفيق الونعم، ونشوم على الراعي الردى وعواره، الله يسود وجه من لا يجمل، من دون ربعه وقرباه وداره. لا خير في رجل يعذر بربعه، يلحقهم بغراته وبقداره، ان شفت مثله جنبه واحتاطه، وابعد عن دروبه ولا تختاره، واحرص على اللي ينفعك ويعينك ويقدرك ويجملك بشواره. راعي الوفا والدين اهم صفاته، لا من بغيته فزعته حضاره. الصادق الصافي عريب المنسب، اللي ضد النايبه والغاره، تشهد له ربوعه بطيب افعاله، ويفخر به الصاحب ويا من جاره. غرتني الدنيا بكثر اصحابي، واخذ درس فادني تكراره.